السلام عليكم، معكم محمد عاشق المعلومات، وحلقة حول 4 استخدامات بسيطة لهذا المحرك وبطارية 9 فولت يمكنك استخدامها بشكل متنقل. سنشاهد هذه الاستخدامات ال4 في هذه الحلقة. وسنحتاج في البداية معدات بسيطة بهذا الشكل: محرك صغير يمكنك استخراجه من قارئ السي دي القديم، كذلك بطارية 9 فولت، وهذه القطعة التي قمت بتركيبها على المحرك يمكنك استخراجها من بطارية 9 فولت، وقد قمت بذلك في حلقة سابقة تجدون رابطها أسفل الفيديو. الاستخدام الأول يمكنك تركيب ثاقب متنقل باستخدام هذا المحرك الصغير، وهذه القطعة التي ستجدون معلومات عنها في تدوين أسفل الفيديو لمن يريد شراءها عبر الإنترنت، فهي ثمنها بسيط. الاستخدام الثاني كما شاهدتم معي، يمكنك الحصول على 4 استعمالات للمحرك وبطارية 9 فولت كما تلاحظون معي. فالطريقة بسيطة يمكنك القيام بها، وللمزيد من المواضيع والحلقات يمكنكم المتابعة على القناة، كذلك مشاركة الموضوع ومشاركة بإعجاباتكم المشجعة. إلى موضوع آخر بإذن الله.